أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ يا بوجوجة أنا نحس اللي هو ينجم يشد مستشار، فهمت لا؟ سنياجي قلت لك لا يعني لا، إذا نجيب خوك يجي مستشار، تهزينا بربي سنياجي، شي تحب الشعب يقول عليك؟ يا بوجوجة راهو خويا ولازمني نقف معاه. يا سنياجي شوف، أنا معاك، أما مش تخليه مستشار، يا تنجم تعمل له كشك، تعطيه رخصة تاع تاكسي تاع taxiphone، يا ما مستشار ليه برجولية. هيا يا خويا العزيز، نستك بوشوشة. يعيشك كان يجيب، فهمت الله، عايش خويا وكذا. يحب يوصل بالصيف يا والله عبيد. يا ناجي يا باهي يا مزيان يا طويلة، يا كيفاش تو؟ خليني نخمم شوية، نجيب يهديك شوية تخمام، فهمت الله، الحكاية لازم لها شوية وقت. لا نحكي على رئيس أمريكا جديد، اشنو اللي باش تحكي له؟ سهلة ياسر، قل له احترتش نهدي لك يا حلوة يوم عيدك قرب. تو لازم نهدي له حاجة، فهمت الله. يا ناجي راهو الرؤساء الكل بعثوا له كادوات، حتى من بوتين بعث له حصان يسوى برشا فلوس. سهلة برشا يا ناجي، انت هدي له جمل يرمز لبلادنا وللصحراء متاعنا. لا لا لا، يلزم حاجة originale. يا ودي شنو باش نهدي له انا تو هذا؟ يا ناجي عمل عليا واش يهمك، تو انا نتصرف ونورك. يا والله حويل الشي خوف، مدام فتحية نحبك معاه، رد بالك تخليه وحده. ماش نقول له انا هذا؟ يا نجيب راهو. زايد انت ما عندكش فيها الثقة. لا مش هكاكا، اما رايين احسن من رايي، فهمت الله. اما لا مش لازم نعطلوك، تو انا وفتحية نتولاو المهمة. به يا ناجي عمل علينا. عمل عليهم ربي يستروا برا، يا بنتي الأعمال على ربي. اشكون الرئيس؟ يا دوحة والله خايف، بربي قول لي شنو بعثتوا له، فهمت لي، عايش مرتي العزيزة. تتهنى يا ناجي والله ما نشرفوك، اهديني له حاجة رامزة برشا. يا ناجي راني خوك، لازم تعطي فيا الثقة كاملة. هاي اسكتوا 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 مش يبدا. الرئيس الروسي العروسي يهدي لترمبا حصان روسي فاخر جدا، أما الرئيس الفرنسي أهدى لترمبا 500 لتر من العطور الرفيعة، والرئيس السويسري يهديه 1000 طن من الشوكولاتة السويسرية. يا ولد ال cadeau متاعي أنا فين، فهمت الله، علاش هكا؟ أما الهدية الحدث والغريب هو ما أهداه الرئيس ناجي زوج فتحية للرئيس ترمبا، وهو الآتي، شاهدوا ماذا أهداه. يا دوحة شكون هذا؟ شنو هذا، فهمت الله؟ يا سنياجي وقيل خسرت علاقاتك مع ترامب ومع الامريكان. يا ناجي تي حابينك تكون مختلف شوية عن الرئيس الروسي، هو جاب حصان وانت تجيب. لا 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 لا، ما تقولهاش ما تقولهاش، يا فضيحتك يا ناجي، فهمت الله، يا فضيحتك. يا دوحة هكا. عزيزي هذوما تباير نجيب خوك، انا ما تدخلنيش. يا نجيب قلت لي تحب تشد مستشار مالا؟ اي بالطبيعة يا ناجي، مالا شنو؟ انت اخرتك نعطيك رخصة متاع اسطبل، فهمت الله. ايها الشعب، فبحيث انا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ اشكون الرئيس؟